من كم يوم صار في انفجار، هز الدنيا كله، هز بيروت كله، دمرت العاصمة. كثير حسيت حالي helpless، انه ما عم بقدر اعمل شيء. ما فينا انا اشوف هالمدينة اللي هالقد بحبها اقعد بالبيت، لانه اذا ضليتني بالبيت رح موت من القهر. جيت اليوم مع الكشافة كرمال نساعد نرجع نعمر اللي تكسر. هلا نحن هون اليوم عاملين مثل food drive، donations لنوصلهم على بيوت الناس. في كثير عالم محتاجة، في كثير عالم بدها مساعدة، في كثير عالم على الطرقات يلي قادر ينزل ويساعد ما يقصر. بالنتيجة إذا نحن ما وقفنا حد بعض ما حدا رح يقدر يقومها لبيروت. خلينا نساعد بعضنا لأنه this is the only way to get through this. وعم نشتغل بسلام وعم نفرجي ال solidarity بين بعض انه بعدها موجودة. يعني انا بعطي من خبرتي، اول نهار نزلت مرة ختيار على البناية عم تبكي عم تقلنا merci merci جيتو، قلبي كبر، حسيت انه الي عازة هون. وهيدا الشيء اللي عم نعمله عم بخلينا انبسط وحس حالي productive بهالمجتمع. نحن الشباب هون بيقولوا دورنا خفيف وما فينا نساعد، بس نحن العكس، اليوم بدنا نبرهن دورنا، نبرهن قبضيات مثل غيرنا. اليوم بدأ كل الشباب اللي من عمري ينزلوا يساعدوا تننظف تنرجع نعمر بيروت، لانه شفنا شباب قد عندهم دور مهم. نحن اكيد الوحيدين اللي قادرين نغير على الارض، لانه نحن عم ننزل منا لحالنا وما حدا جابرنا ننزل. اهلنا جدودنا فقدوا الامل، بس نحن ما رح نفقد الامل، نحن باقيين على الارض. We have to stay here. If we leave, more chaos is going to happen and there won't be any youth, any future generations. ما بعتقد حدا غير الشباب حيعمل تغيير. ونحن اللي حنرجع نوقف بيروت على اجريها مثل ما كانت واحسن. Don't give up, don't lose hope. ورجعوا انزلوا على الارض وساعدونا تنرجع نعمر لبنان. بدعي كل اللبنانيين اللي هون ما يفلوا وينزلوا على الارض ويساعدوا قد ما فيهم. بدعي الكل يجي يساعد، اول شيء لانه تفهم قيمة وطنك، تفهم ليه نحن بنحب وطننا وليه ما بدنا نتركه حتى. نحن باقيين بهيدا البلد ونحن باقيين لنعمر هيدا البلد ونخليه يصير بلد. We as the youth don't want to leave Lebanon and we're not going to, and we're going to work towards staying here and inshallah building a better Lebanon. وبشجع الكل يبقى بلبنان، لانه اذا السنة ما كانت كثير منيحة السنة الجاية بتكون احسن. انا مش فاله، انا باقية. انا باقي واملي بلبنان كبير. انا هون باقي بلبنان وبيني فادي، لانه هذا وطني، هذا حبي وقلبي هون. ولازم نبقى بهالبلد لانه البلد بلدنا لو شو ما عملنا. اكيد باقية بلبنان. انا اكيد باقية بلبنان وماني فاله لمحل. انا اكيد باقي بلبنان. انا باقية هون. انا باقي. ماني فالة يعني ماني فالة لو شو ما صار.